اللهم صل على النبي. ياسر حلوة، ياسر حلوة، حلوة. راحتك في القعدة. حلوة برشا. نفس ال papier peint. ال papier اللي في Lux Décor. اي. نفسه. ياسر حلوة، ياسر شبابة، فرش. بيت النوم هذه اللي قاعدة ترى فيها من عند سوتيوفاب، أول مرة تتحط في برنامج. نزيدك حاجة أخرى، بيت النوم هذه اسمها queen، على خاطرك أنت queen. queen. ملكة. يعيشك يا غاية. حبوا يودوك. يعز قدرك. بيت النوم هذايا، à part بيت النوم ال matelas اللي احنا قاعدين عليها ياسر مرتاحة. حسيت براحة، c'est vrai. برشا جو وبرشا دليل من عند Super Mousse، Super Siesta، يعطيهم ألف صحة على ال matelas Relax Pillow هذايا، حاجة ياسر مزيانة. d'ailleurs محمد قال لي اللي هما حطوها spécialement عليا. ياسر دليل. ياسر دليل، قلت لك صراحة برشا دليل. حبيت نقول لك زيدا انت والعباد اللي قاعدين يتفرجوا فينا تويكا اللي معرض الموبيليا بالكرم، donc العباد اللي يحبوا يمشيوا للمعارض يلقاو choix كبير كبير في ال meuble والكل، donc سوتوفاب يلقاوها غاديكا يختاروا ال meuble اللي يحبوا عليه. انا le 10 مارس ان شاء الله قبل سيدي رمضان بنهار. voilà. ايه ça tombe bien، ça tombe. مازال عندنا وقت. ça tombe bien. سوتوفاب بصراحة أنا شو كلهم بصراحة فرحوني والكلهم. بيت النوم أنا كانت لي، قلتلكش؟ اي والله كانت لي surprise كبيرة كبيرة والله، كلهم والله الكل. وبيت النوم زادا كنت تصور معناها deux lits معناها séparés حاجة كيا ما كنتش نتصور. انت تستاهل كاين queen، على خاطر انت queen. يعيشك يا روحي، يعز قدرك يا مروه. نعمل remerciement مرة اخرى الريدوتي على ال rideau المزيان هذايا. نحب نعمل remerciement الديربي جام بالحق على خاطر خدمة ياسر كبيرة، استح déjà امور واضحة حتى استح زادا حتى مشكلة نتاع الله الله. بالنسبة لدار أريانا الصغرى بعد ما دخلنا عليها ciment هكا ولات. دارتكم. وبالنسبة المقر الكشافة واللي ال chantier نتاعو مازال متواصل اليوم، les parties اللي خدمناهم بعد ما كانوا هكا ولاو كيما هكا. مدام سامية، عدنا والعودة ورجعنا بحذاكم من جديد، يعيشك. وكما سبق وقلت لك déjà que انا و l'équipe نتاع ستار ديكو مش باش نخليكم، راه مش مازلنا باش نقعدوا بحذاكم، ما نخرجوا من هوني كان المقر اموره تعمل 66 كيف، جو مريقل، القاعة الكل مريقله واموره واضحة كما وعدناكم. ان شاء الله. الله يبارك فيكم، يعطيكم الصحة. وقلت لك زاد قبل que انا اكثر بلاصة نستنى فيها كيفاش باش تطلع من اول ما بدات الحلقه، من اول ما بدينا وجينا بحذاكم، هي قاعة العصافير، بحكم كما قلت لك علاقتي الكبيرة مع الصغار، donc فرحتهم هي فرحتي، وانا توا ما تصورش قد فرحانة، وماذا بيا كان هما بحذايا تويكا ونشوف ال réaction نتاعها. message انت باش تصور لي نستنى في ال réaction تاع العصافير و spontanéité والفرحه نتاعهم، و surtout القايدة سونيا قايدة العصافير، أم العصافير مسمينا، والقادة الكل صراحة باش يكونوا étonnés، ما كانوش يتصوروا في التغيير 180 degrés. باهي مدام سامية، هما ما كانوش يتصوروا، أنت كنت تتصور باش تلقاها هكايا؟ جملة بصراحة، جملة ذكرتني بالطفولة، بالروضة، محلاها محلاها والله، محلاها. بدينا نرجع صغار توا رانا قاعدين نلعب والله. باهي مدام سامية، اش قولك في synchronisation تاع الالوان تاع ال papier peint تاع ال rideau؟ قول لي. حلوين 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 على الاخر، vraiment يدخلوا فرحة للقلب بالرسم كي تدخل. الالوان الالوان هاك الالوان نتاع صغار كل شيء ما شاء الله. يعطيكم الصحة، يعطيه الصحة معاذ ديكو، على معاذ يعطيه الصحة. أنا نحب مرة أخرى ونحب الحق، أنا مش من عادتي إني نشكر برشا برشا، يعني على خاطر نقول اليدين كي تتكاثف والناس الكل كي تتعاون donc تطلع حاجة مزيانة. المرة ذي نحب نقول mille merci دربيغوم، mille merci سوتوفاب، على خاطر سوتوفاب بالحق cette fois-ci أبدعوا voilà، ما بخلوش علينا بال meuble، donc كل شيء اللي طلبناه الكل كان موجود. كيف كيف ريبولان، ما ننساش ريبولان على l'étanchéité وعلى كل شيء ياسر مزيانين. لوكس ديكور في كل مرة يودونا papier peint، نسينا في papier peint اللي قبلوا SBF كيف كيف ريدوتي. alors là merci et mille merci على الريدوات، merci سوبر موس كيف كيف اللي حطوا لكم déjà الفرش غاديك هكا صغيرات كان تعرفوا عندهم تقعدوا راهو ولا فكرة حلوة على الاخر. voilà merci حازم، ميرسي حازم bonne idée. كيف كيف سوبر موس، ميرسي على ال matelas المزيانه. سوبر موس في كل حلقة يودونا باحسن les matelas اللي نلقاوهم كان عند سوبر موس سوبر سياستا، ونلقاوهم كان عندهم هما هما number 1 في تونس. يعطيكم الصحة والله، يعطيكم الصحة انتوما ويعطيهم الصحة هما. يعيشك. و grand merci ل l'équipe الكلها sans exception، بالحق sans exception، sans exception، وما نسينا حتى شيء. لا يا مروه نسينا تاع ان قبل كل شيء هذوما من بكري شيخه عليهم بالحق، شيخه عليهم ياسر مزيانين. سوتوفاب ميرسي مرة اخرى. فما حاجة مدام سامية احنا نسيناها، ما حكيناش عليها برشا، نسينا. قولي نسينا مروه، قولي نسينا مروه، نسينا الكل اللي بالحق بدل complètement. نسينا les éléments de sécurité اللي حطوهم لنا، système d'alarme، voilà système d'alarme، merci détecteur d'alarme، l'application حتى اللي في voilà l'application déjà عندك مدام سامية تنجم تتحكم فيها حتى عن الشارع وانت البرا تتحكم حتى من الدار، يعني حتى من داري البارحة فقط كل شيء وفقط كل شيء. vraiment يعطيهم الصحة. حريصة جدا مدام سامية إن كل شيء يكون كلنا براس. تصور احنا القايد نتاعنا من السعودية ويتبع فينا à la perfection بالملي بالملي. تصور انت malgré غاديكا القادة كلهم تتكلم مع وين وصلتوا وين يحبوا يعملوا نشاطهم. فرحانين يحبوا يجيو يشوفوا النادي كيفاش تبدل. هما فرحانين يحبوا يجيو يشوفوا النادي نتاعهم كيفاش تبدل، واحنا فرحانين اللي فرحناكم. وديما نقولها فرحتنا وفرحتي personnellement من فرحه العباد اللي قدامي، من فرحه الصغيرات نتاعنا. ولادنا وجيلنا هو ال but نتاعنا، ان ننهضوا بالجيل نتاعنا. قداش نفرح كي نتعامل مع عباد راقية كيفكم انتوما، قداش نفرح كي نلقى عباد تخمم في مستقبل صغيراتنا، وقداش فرحانة اللي انا تعرفت عليكم. واحنا فرحانين برشا زيارتكم لينا. يعيشك. مازلنا مكملين bien sûr، مازلنا mais لا انت في بالك ça y est مازلنا مكملين معاكم. قبل كل شيء انا ظهر لي ذكرت les annonceurs نتاعنا الكل ولا الاغلبية نتاعهم، سامحوني اللي ما قلتش عليهم. ما ننساش سوميف اللي اول ما يتهز التليفون يكونوا حاضرين بحذانا هنايا، ياسر élégance على الاخر. سوميف كي نحكيو على سوميف نحكيو على élégance، نحكيو على des couleurs ياسر مزيانين، synchronisation مع الوان محلاهم على الاخر. تعرف ظهر لي كي نمشيو نقعدوا احنا مش لازم نروحوا قاعدين مدام سمير. قلت لك احنا déjà مازلنا مكملين معاكم. انت بكري بهت شوية وانا قلت لك راني مش نخليكم، انا قاعدة بحذاكم. مرحبا بكم، مرحبا ولاد الوردية وليد. voilà ولاد الكشافه، ولاد الكشافه. مازالت عندنا partie اخرى ومازالت عندنا partie رابعه باش نكملوها. قلت لك نخليكم كي المقر نتاعكم يبدا اموره واضحة. الحمد لله، الله يبارك لكم vraiment. يعيشك. chapeau، grand chapeau ليكم الكل. تحية الكشافه التونسية. oui تحية تونس، تحيتنا. وشنو مازال لنا؟ انا باش نخليكم تويكا، نتلاقاو في الحلقة الجاية ان شاء الله، تكون ال partie الثالثة كملناها. عندي ثقة كبيرة في les sponsors نتاعنا، عندي ثقة كبيرة في l'équipe اللي حاضره معايا في جنود الخفاء. مرة اخرى حازم جمال شكرا، معاذ ميرسي، مروان، حمزة، الكل ميرسي لكم انتوما. ما ننساش boutique Le Paradis، merci على اللبسه المزيانه اللي في كل مرة تودني بها. كيف ليدي زازو اللي مفيقها من 8 نتاع الصباح، ميرسي على ال mise en beauté. احنا نتلاقاو ان شاء الله الجمعة الجاية في حلقة جديدة من ستار ديكو. bye bye الكل. عبد القادر البحري، رانيا السويسي، معاذ بن نصر. هذه كانت حصيلة خدمتهم. زعما شكون اللي تشوفوه ينجم يزيد يواصل معانا؟ Derbigum, des solutions innovantes pour le bâtiment.